السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد وروتين جديد، روتين اللي هو بسيط ولكن عامر حب وحنان بيني وبين بنتي او لا بالاحرى بيني وبين الاسرة ديالي، وسط التفاصيل ديال اليوم ديالنا العادي اللي كنعيشوه كيف ما هو، بلا زواق بلا تصنع. كنامن انه اللحظات الصغيرة اللي كنعيشوها مع وليداتنا او لا بالاحرى مع الاسرة ديالنا كتشكل اجمل الذكريات، وحتى الا كانت الايام صعيبة ولا فيها تعب كيبقى حضن الاسرة الدافئ كافي وكيخليك تعيشي ايام زوينة وتنسي كل شيء. اذا كنتي ام فاكيد غادي تحسي بكل لحظة في هذا الفيديو البسيط، واذا مازال ما جربتي الامومة كنتمنى لك من كل قلبي الخير، الله يرزقك الذرية الصالحة او الله يرزقكم الزوج الصالح، ونتمنى حتى نتوما توصلكم المشاعر الجميلة اللي كتحمل كل ام تجاه وليداتها. خليكم معايا نشارك معكم كيفاش دوزت هذا النهار اللي بديته من الصباح. اليوم بنتي كانت عندها جلبه، ديتها دير الجلبه ديالها، من بعد فاش رجعنا طيبت ليها هنا الماء باش ندير ليها الحريره اللي كندير لها مع الصباح. انا كل نهار كندير ليها حاجة جديدة، فهاد النهار هذا درت ليها حسوه ديال الدقيق ديال المزكور. اول حاجة كندير كويسرينه كيف ما شفتوا، فيها تميره ولا جوج ولا ثلاثة، المهم على حساب. كنخليها حتى كتبدا الماء مزيان، من بعد صافي كنحيد هذيك القشرة اللي كتكون في ديك التمرة، حيت داك الماء منين كيطيب مزيان صافي كيحيد لك ديك القشرة اللي كتكون في التمرة الفوقانيه. صافي من بعد كنزيد عليها داك الدقيق ديال المزكور. كاين اللي كيشد الدقيق ديال المزكور وكيلوحو في الماء وكيبقى يخلط بشوية بشوية. انا كيتعصد ليه هكاك اولا كيتكور ليه، داكشي علاش كنخلطوه هو الاول في الماء بارد مزيان في زليفه، عاد من بعد كنخوي في داك الماء نبقى نحرك فيه هكا حتى كيطيب. المهم هذا هو الفطور اللي كندير لبنتي، دائما كنبدا ليها النهار ديالها بسميتو، كنبدا ليها النهار هذاك اللي كتشوفوا خضر تما راه غير الزعتر داز ليا، ما خاف والو حيت الزعتر هكا مزيان للوليدات الصغار. المهم قلت لكم كل نهار هكا ضروري كنبدا ليها بحسوه، يا اما ديال الشعير يا اما ديال المزكور يا اما ديال السميده. المهم كل نهار كندير لها حاجة جديدة. صافي من بعد فطرات الحمد لله، دزت بدلت ليها الحويجات ديالها، لبستها بويجيمه حيت دابا كاين البرد. انا نيت ضربني البرد تبارك الله، راه البرد هاد العام جا قاصح بزاف. المهم دزت لبست ليها البيجامه ديالتها ولبست ليها التقيشرات. صافي نعستها، عاد دزت انايا نفطر حيت الا خليتها فايقه ما غاديش تخليني ندير حتى شي حاجة. المهم هذه الحريره اللي كندير ليها مع التمر، صافي منين كطيب هذا هو سميتو ديالها، هذا هو القوام النهائي ديالها. الا اللي ما كياكلش ليها وليدات هذاك الشيء زعما جاري شوية، تقدر تخليها طيب مزيان حتى تولي بحال العصيده وصافي، وتهرس ديك التميرات مزيان وتخلطهم هكا، راه كتعجبهم، كتجي زوينة، كتجي بحال السلالاك، بحال السلالاك هكا. وهذه انايا الحريره ديال المزكور انا زدت عليها مليحة حيت ما كنديرش لبنتي الملحة. الزلافه ديالتي انا زدت عليها مليحة وزويته ديال العود وشوية شوية ديال الزعتر هكا، درتو غير بين ايديا وصافي، وشربتها حتى انا. صافي من بعد نعست بنتي وجيت هنايا باش نوجد. المهم انا قبل ما فاش نضت في الفجر زعما كنت عجنت شوية ديال العجينة هكا باش ندير مسيمنات نفطر بهم، وعجنت هكا الخبز ديال الغدا. صافي انا منين فطرت بنتي وداكشي ونعستها وكلشي، دزت direct طيبت دوك المسمنات وطيبت واحد البطيبيطات هكا للغدا. اسمحوا لي راني ضاربني البرد والله الا. صافي ودزت هنايا خديت هاد les fils هادو باش ندير بهم شلاضه. تعرفوا الشلاضه ديال الماياز والمايونيز والثوم هي اللي درت، رافقتها مع طويجين هكا ديال الخضرة. درت هكا شوية ديال الحيمه مع بطاطا واللوبيا خضراء. انا راجلي ما كياكلش لوبيا خضراء، درتها غير ليا انا، داكشي علاش درت غير هكا شوية من الفوق. ايوا صافي مهم، درت كلشي هكا ونقاصت على الطاجين هكا يطيب على خاطرو. ودزت هنايا عجنت هذا، ماشي عجنتهم اصلا قلت لكم كانوا معجونين، غير دزت خبزت هذاك البطبوط. كنت غندير الخبز في الفران ولكن كيشد الوقيته، داكشي علاش صافي قلت غندير غير هكا الخبيز في المقله. وحاطه زعما الامور ديالي كلشي كنديرو في دقه واحدة، ما حد بنتي ناعسه. صافي رديت هذيك les fils هكا تسلق ليا باش نصاوب بها شلاضه. والبطبوط ديالي طيبته كيف ما كتشوفوا هو هذا، جا زوين ما شاء الله. هانتوما كيف ما كتشوفوا. ايوا صافي، من بعد ما تغدينا الحمد لله وكل شيء، هاد الزربيه حالتها خصها شي فركه. عرفتوا مع بنتي كتبقى تمشي في الارض بالحفا، واخا كنضل نجفو كل شيء، ولكن ضروري ضروري الزربيه مع داك البيض ديالها كتطبع. هانتوما تشوفوا واحد الجهة بيضة اللي كتكون تحت الطلقان، وهذيك الجهة الوسطانيه مسكينه واكله الدق. صافي مشيت، ما عطانيش خاطري نخليها هكاك، خاصة انا كنشوف فيها كان الا شفت في شي بلاصة كيعجبني نشوف فيها النقا، داكشي علاش صافي هزيتها مشيت دوزت عليها. محت اليوم صبحة شوية الشميشه، وسط النهار كتكون هكا شوية الشميشه. صافي فركتها مزيان، كنت جبت الشيته الكبيرة ساعة بانت لي ما غاديش تبرد ليا الغدايد، داكشي علاش هزيت غير هاد الشيته هادي الصغيرة ديال الفريك. صافي وفركتها، والله الا فركتها من داكشي. وجبت هنايا الكراطه باش نحيد منها داك الصابون هكا ديال الزرابي وداكشي. ايوا صافي شللتها وكلشي وحطيتها هنايا حتى يجي الزوج الكريم من الخدمة وغينشرها. صبنت حتى هذيك الطابيه ديال الباب الدار، بقات ليا غير الزربيه ديال ال couloir، عقبالها حتى هي فشي نهار تكون فيها هكا الشميشه ونخرجها ندوز عليها. صافي البنات، انايا منين كملت هذيك الزربيه دزت انايا ندير لبنتي الغدا ديالها قبل ما تفيق. درت ليها شوية ديال البطاطا، شوية ديال الكريعه الحمراء، وشوية ديال الكريعه الخضراء. صافي خليتهم طابو مزيان وهكا هرستهم ليها زعما ربشتهم هكا مزيان حتى ولا القوام ديالهم هكا شوية بحال la soupe. هي راه ما كتبغيش ليا la soupe بالمرة، كتبغي تاكل هكا ماكله اللي هي باينة. ايوا صافي وكلتها. نتوما كتشوفوا وكلتها غير في بيت النعاس، ما قدرتش نخرجها للصالون مع البرد وانا هزه الزربيه، يعني راه البرد بزاف عندنا، داكشي علاش وكلتها غير في بيت النعاس. وصافي دزت هنايا لعبت انا وياها شوية، غنيت ليها. المهم هكا ضروري الوليدات الصغار كيبغيو شي activité تكسر ليهم داك الروتين ديال النهار، خاصة دابا راه البرد، يعني قليل فاش كنخرجها هكا ولا نطلعها للسطح ولا شي حاجة. داكشي علاش لعبت معاها اليوم غير في البيت. ايوا هنايا عجبها هذا الحك ديال الحليب، بقيت لعب به. صافي بقيت نلعب مع شوية. صافي من بعد صافي خليتها، حطيت لها الالعاب ديالها وخليتها كتلعب بوحدها. ودزت هنايا نصاوب واحد الشرموله كنديرها للدجاج باش نوجدوا العشاء ان شاء الله باذنه. المهم كلكم تعرفوا الشرموله هذه ديال الدجاج اللي كيطيب في الفران. درت فيها شوية ديال السكنجبير، شوية ديال التحميره، شوية ديال البزار، المطاغد من طبيعة الحال، شوية ديال الخرقوم. قعدت البرد والله الا البرد قطع علينا الحمد لله. صافي وزدت شوية ديال الماء، انا ما كنديرش الزيت من الاول، كنخلي داك الدجاج حتى كيتشرب مزيان داك القوام وداك الشيء. صافي حتى كنقرب نطيبو عاد كنزيد شوية ديال الزيت وداك الشيء ونعاود نشرملو فيها. صافي هنايا خليته كيتشرب مزيان. هانتوما درت الكمية ديال الدجاج زعما اللي عندي كاملة. صافي شرملتو فيها مزيان. انا déjà كان عندي الدجاج مغسول وكل شيء. صافي جبدتو غير حتى تطلق بين ما صبنت الزربيه ورجعت هكا ورجعت زعما شرملتو. صافي خليته تما في الطرقه ديالو ودزت البطاطا حتى هي قطعتها دوائر غليظة شوية على العلو ديال الشبس. المهم خليتها غليظة واحد شوية. صافي دزت حتى هي درت فيها نفس الشرموله اللي درت في الدجاج، وغنضيف عليها الزعتر، يعني حتى تقرب الطيب وغنضيف عليها الزعتر باش كيعطي فيها واحد le goût اللي هو خطير. هانتوما شفتوا الدجاج فاش كيتشرب كيتيولي كيجي رائع رائع، غير جربوه والله الا هاد الوصفة غادي تعجبكم، غتحمقكم، غتغنيكم كاع على الطاجين. انا راه حيت درت بطاطا في الغدا والحيمه، داكشي علاش درت هنايا الدجاج، وكنت غندير حاجة اخرى غير راجلي قال لي باغية هاد الطاوه ديال الدجاج في الفران. صافي داكشي علاش ولينا درنا غير هي هاد القليب ليكم كاملين. الله يسهل عليكم، الله يسهل علينا يا ربي، والله يرزق كل واحد باللي كيتمناه ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي هانتوما ستفت هذيك البطيطه هكا في هاد الجهة، وستفت الدجاج ديالي في الجهة الاخرى، رشيتو هكا بواحد الحكيكه ديال الزعتر. المهم عندي الزعتر شوية كبير داكشي علاش حكيتو غير بين يديا، كيخلي واحد المهم في الطياب بعدا كيعطي واحد الريحة في الدار زوينة، وهكا كيخلي واحد le goût في الماكلة حتى هو زوين. عندي هنايا شوية الاضاءة كتبقى تلعب ليا ديال التليفون. صافي، من بعد دخلت على الفران، طابت غير واحد نص طيبة تقريبا، ما كاملاش، وخرجت الدجاج حيت بان ليا بدا كينشف. خرجته، درت عليه ديك الشرموله اللي درنا ليه في الاول، زدتها ليه هكا من الفوق باش منين كيطيب كيبقى فتي وكيجي زوين بزاف. ايوا المهم خليته حتى رجع، عاد غنكمل ليه الطياب. وهنايا العشية خرجت بنتي لواحد الجريدة هكا حدانا باش تشم هكا شوية الهواء وتفوج حتى هي، يعني واخا البرد، يعني ضروري مساكن كيبغيو هكا يخرجوا، كيبغيو يبدلوا الروتين ديال الدار. فواخا ما قديتش كلشي، قلت ضروري خصني نخرجها. صافي، دزت انايا لبستها حويجاتها مزيان، هزيت لها معايا الحليب ديالها حيت هي ما كتبغيش تشرب ليا الحليب، يعني بزاف باش كتشرب ديك الرضاعة وحده في النهار. فالمهم هي الا خرجت هكا ولا شي حاجة المهم كنهزها ليها، اما في الدار ما كنعطيهاش ليها، ما كنعطيهاش الحليب الصناعي. ايوا صافي، من بعد من رجعنا العشاء كان عندي déjà موجود، غير غنطيبو كيما شفتوا. طحنت من قبل العصير ديال الحليب و l'avocat والتميرات، ودزت خشيت هذيك الطاوه في الفران ونقصت عليها هكا باش طيب على خاطرها، بين ما يجي راجلي هكا من الخدمة ويكون هكا العشاء، يكون العشاء واجد، حيت حنا كنعسو بكري. المهم كنبغيو نتعشاو بكري. هانتوما بعد ما طاب شفتو كي تجي، راه كتجي رائعة بزاف بزاف، غير جربوها ما غاديش تندموا. هاد الوصفة غادي تعجبكم بزاف، وإلا عندكم وليدات صغار حتى هما غتعجبهم. عرفتوا بطاطا هكا انا كنعطيها لبنتي، يلا عندها تقريبا، المهم باقي ما كملاتش 9 شهور، كتعجبها كتحمقها. ايوا صافي، من بعد هذا هو العشاء ديالنا الحمد لله. دزت هنايا خويت العصير اللي صاوبت هنايا ديال l'avocat والتميرات وشوية البنان الحليب. صافي هكا عصير حتى هو صحي، خويته في الكويسات. وهذا هو العشاء ديالنا. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال، وسمحوا لي الا شهيتكم، كل واحد خيره في دارو، غير بغيت نشارك معكم الروتين ديالي كيفاش كيدوز. صافي هذا ما كانت. هنايا غليت الرضاعة ديال بنتي باش نعطيها ميها تشرب، وهنايا ما حشيتهاش معنا طبعا، يعني درت لها غير سيريلاك شوية الا بغاتو. سخنت الماء ودرت لها سيريلاك، هذا كناخذ ليها انا، راه déjà شاركته معكم، هذا عجبها، يعني واخا مسوس ولكن ما كنعطيش ليها بزاف، غير هكا مرة مرة فاش كنعطي ليها. صافي دزت انايا صاوبت ليها، يعني ما كثرت لهاش الكميه، درت لها غير شوية ديال السيريلاك ديال القمح والفواكه كما كتشوفوا، درتو ليها مزيان. صافي غنخليه حتى يبرد. زدت لها عليه بعدا كاينه هنايا شوية ديال الحليب، نسيت ما قلت لكم، شوية ديال الحليب ديال الحليب الصناعي، الحليب ديالها يعني. صافي زدت خلطته مزيان باش يجرى ليا، لانه شفتو بحال درتو قاصح هكا من الاول. صافي دزت عشيتها، واخا ما كملتش ديك الكمية كلها، المهم صافي عشيتها شوية. ايوا وجدت لها هنايا الحويجات ديالها كاملين باش ندوش ليها، يعني واخا البرد واخا سميتو، يعني ضروري هكا الدوش باش ترخى وتنعس. وجدت لها هو الاول الحويجات ديالها هنايا كاملين، يعني البيجيمه ديالها، تريكو نص كام، تريكو كوم، كويلين، الفوطه ديال الدوش ديالها. المهم كنحط كلشي هكا حدايا باش غير ندوش ليها وهذا ونلبس ليها حوايجها direct ونحطها تنعس، فهمتوا؟ يعني ما كنخرجش انا البيت، كندوش لها في بيت النعاس، كندخلها للبيت. اول حاجة كندير الشوفاج في البيت ضروري، الا ما درت الشوفاج راه ما نقدرش ندوش ليها، البرد. المهم هذا هو الكريم باش كن hydrater ليها la peau ديالها. تعرفوا دابا مع الشتا ضروري دغيا كتنشف اللحيمه، فضروري كيخصها الترطيب. المهم كندير لها انا هذا ديال l'avocat، صراحة صدق زوين. وهذاك ما ورد كنرشو ليها هكا شوية على وجهها ويديها، يعني طبيعي ما خفت منه والو. صافي هنايا حطيت لها حويجات ديالها كاملين كيف قلت لكم، وجدت ليها كلشي، ودخلت معايا سطل فيه الماء البيت ودخلت البانيو. المهم وجدت كلشي. منين سخن البيت مزيان، حسيت بالبيت يعني سخن مزيان مزيان، صافي يعني شد السخونيه. صافي سلت ليها حويجها، حطيت لها نونوسات ديالها في البانيو ديالها باش تدوش. فرشت لها هو الاول هكا واحد السريول ديالها اللي كانت لابسه باش ما يجيهاش بارد. ايوا صافي عمرت لها البانيو بالماء وخليتها لعبات شوية، عاد دوشت ليها ودزت هنايا رطبت لها لحيمتها ولبستها حويجاتها، لبستها هكا تريكو نص كم. وتريكوكم. انا واخا البرد زعما ما كنكثرش ليها الحوايج مزيان، يعني مولفه هذاك الشيء خفيف. صافي لبست ليها الكويلين ديالها والتقيشرات من طبيعة الحال، ودزت لبست ليها البيجيمه ديالها باش تنعس. ايوا ما حسيت بصدرها فيه بحال شوية ديال الخرخيره مع كانت فيها الكحبه وداك الشيء. صافي مشيت خليتها هنايا، حطيت لها نونوستها وخليتها كتلعب شوية، ومشيت درت لها شوية ديال الزيت البلدية مع الثومه. كاين اللي غتقول لي لا صعيبة عليها، لا قاصحة، لا هادي. صراحة حنا هادشي باش كبرونا والدينا. انا شاريه ليها ال sirop ديال الكحبه وشاريه ليها كلشي، عندها القويلبات عندها كلشي، ولكن الصراحة ما كنبغيش نكثر ليها الدوايات هكا ديال ال pharmacien. المهم خليتها تدفات وشربتها ليها ونعستها، ودزت حتى هنا حتى انا هنايا دوشت باش نرتاح. دوشت حطيت بيجامه ديالتي، كريم ديالي، واحد الرويحه شوية خفيفة. ايوا صافي. اصلا هنايا ما كانش اليوم، ما كانش راجلي، كان خدام عنده الخدمة بالليل. مرة كتكون عنده الخدمة بالليل مرة بالنهار. المهم هاد النهار هذا كانت عنده الخدمة بالليل. صافي غير تعشينا مشى للخدمة وكملت الروتين ديالي انا وبنتي. صافي دزت دوشت وبدلت حوايجي، ودرت هنايا واحد شوية ديال القليه باش نقصر شوية. وهنايا كانت عندي واحد الخدمة دزت كملتها. ايوا صافي هكا غيكون الروتين ديالنا ديال هذا النهار سالا. نتمنى يكون روتين خفيف ظريف ويكون عجبكم، ونتمنى نكون خفيفة على قلبكم. من طبيعة الحال الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني ب like واشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. نتمنى نكون خفيفة على قلبكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.